السلام عليكم المتابعين والمتابعات، مرحبا بكم في جديد وقراءة جديدة بالنسبة للبنت الحنطية. البنت الحنطية اليوم فالك لاله مليكة الفاسية إن شاء الله، واليوم قراءة جديدة، وهذه القراءة بطبيعة الحال التوضيح كتكون عامة بالنسبة للبنات اللي بغاو قراءة خاصة ومطولة. كتشوفوا يعني أنا كندير قراءات يعني عامين وخفاف بالنسبة للطاقة ديال البنت الحنطية ككل، ولكن بالنسبة للبنت اللي بغات يعني بالاسم ديالها والاسم ديال الأم ديالها قراءة خاصة مطولة ومفصلة بالتدقيق، تواصل معايا على الرقم ديالي. البنت الحنطية سير الله يجعل الله ويجعل الله يفاجئها عليك، ويجعل الله ويجعل الله يحنو عليك في هاد سيدنا شعبان، ويجعل كل من هو سيد وكل من هو والي ينوب عليك بالخير والتيسير إن شاء الله. بالنسبة للبنت الحنطية يعني يا بسم الله يا بسم الله، اللهم صل عليك رسول الله، اللهم صل على الحبيب الشفيع، اللهم صل عليك رسول الله، اللهم صل على الحبيب الشفيع. بالنسبة للبنت الحنطية الله، البنت الحنطية سير الله يحن عليك، سير الله يفاجئ عليك، سير الله يدير لك من الطريق طريق. البنت الحنطية بالنسبة للأمور ديال رجال الله، كاين البنات الحنطية اللي عندهم حمو، خصكم تقادوا الأمور ديال الحمو. عندكم حمو من بعثركم وعندكم حمو من مرضكم، بعض المرات كتجيكم حق الشهر بالمرض وبالغيار، بعض المرات حمو كيخربقكم حتى في العتبة ديالكم، وحمو مرونكم حتى مع والديكم وحتى مع الناس اللي هما كتعتبروا أص، بعض المرات كدبزوا حتى مع والديكم وحتى مع خوتكم. حمو مهجوجكم، وحمو طالب لكم الشغل ديالو، حمو طالب لكم الزيارة ديالو، حمو طالب لكم الذبيحة ديالو، ولا طالب لكم العفو، يعني يا تصوبوا لشغالو أو لا طالب لكم العفو تسليم له. عندكم حمو واقف كبير، وعندكم حمو ان شاء الله من غتقدوه وغتصوبوا له شغالاتو غيجيكم الرزق وغيجيكم التيسير، وغيدخلوا عليكم شي ناس شي جوج دكوره بالخير والتيسير. واخا الامور غتكون ماشي هذيك، ولكن ان شاء الله غيكون الامور مزيانه. شي وحدين مع عائلتكم بالبنت الحنطيه راه محاسدينكم، شي بنات من عائلتكم راه ما حاملينكمش. ما عرفتش انا علاش شكون هاد البنات هادو. كاين البنات اللي كيبداو كاين اللي كيبداو سميتهم بحرف السين، وكاين البنات اللي كيبداو سميتهم بحرف الياء، اولا في قلب سميتهم كاين حرف الياء، عفوا كاين وحدين في سميتهم كاين حرف السين، وكاين وحدين كاين في سميتهم حرف الياء. هادو من عائلتكم، من دمكم ولحمكم. البنت الحنطيه حازنينكم متابعينكم ومضمنكم في صحتكم. بالنسبة للخبر الخير ان شاء الله غتسمعوا شي خبر ديال رجال الله ديالكم، اولا خبر على ملكه، اولا خبر على ملكه، ولا على ميرة، ولا على ملكه، غتسمعوها بالخير والتيسير. واخا الامور بالنسبة نتوما عندكم البنات الحنطيات بالنسبة للملوك بالنسبة لرجال الله شوية راكم موقفين هاد الساعة، يعني اما كتحلموا وتنساو اما ما كتحلموش كاع. بالنسبة للامور ديال رجال الله راه موقفه لكم. حتى اللي بغى معلومات على انه كيفاش نديروا، كيفاش يدير يتفوسخ، او بالنسبة للتحصين، او بالنسبة للصوابات ديال رجال الله، ولا كيفاش ديروا الشغل ديال رجال الله، يتواصل معايا ديما في الرقم على الواتساب، او لي صوني لي بطبيعة الحال في الرقم ديالي اللي كنخليه لكم في وسط الفيديو. بالنسبة للبنت الحنطيه اللهم صل عليك رسول الله، الله يجعل الله رجال الله يكون لك الصورة والدور، الله العيط على رجال الله، الله العيط على رجال الله. ديما كنقول لكم هنا كاين واحد الذكر تغيرتوا معاه، ولكن غتسموا بالخير والتيسير. هذا الذكر هذا وقع لكم معاه غيار، والغيار اللي وقع لكم معاه كاين ذكر البنت الحنطيه وقع لك معاه غيار، ولكن الغيار اللي وقع لك معاه هو خير وتيسير لك. كما كنقولوا هو يعني مزيان حيتاش تغيرتي مع هذا الذكر هذا، وهذا الذكر هذا حيتاش تغيرتي معاه غيكون لك شغل مزيان، وغيكون لك خدمة مزيانه، وغيكون لك بحال اللي امور مزيانه، غتوضح لك حياتك للاحسن، وغتمشي لك حياتك لواحد الطريق اللي هي مزيانه. عندكم حتى الشغل ديال قطوع البحر، كاين واحد الذكر غيجي هاز بعلامو بفلوس وبرزقو وركوب الحديد، عندكم معاه الشغل ديال قطوع البحر. وتقدر هذاك الذكر اللي ساليتو معاه في الاول، او اللي وقع لكم الغيار في الاول، ربي غيعوضكم بهاد، حيت وقع الغيار مع هاد الذكر هذا ربي غيعوضكم بهاد الذكر هذا، غيكون مول المال ومول الجاه ومول الفلوس، وعنده اما خدمة مزيانه في الدولة، اما عنده طابع والكراطات ديال المخزن، وعنده حتى الشغل ديال قطع البحر، غتقطعوا معاه البحر، اولا غتكون لكم خير كبير معاه ان شاء الله. مازال كتسناو اخبار شي تليفون على شي حاجة مقلقاكم، ولا على شي حاجة مهجاكم، على حساب اوراق ولا فلوس انها مشات لكم، اولا عندكم شي مشكل في الورق او في الفلوس، غتسمعوا دابا ثلاث وقات، غتسمعوا على اخبار نتوما ولا اخبار شي حاجة بالخير والتيسير ان شاء الله. بالنسبة لاموركم ديال الملكة، عندكم عيشه في الدار، وعندكم عيشه في، عندكم عيشه البنات الحنطيات اللي ساكنين في البلاصة، عندكم عيشه في واحد البلاصة راها مظلمة، وعندكم عيشه الميمه الحمدوشيه، وكاين بنات فيكم بنات الحنطيات اللي عندهم عيشه مولات المرجه، راه واحد البلاصة عندكم في الدار بحال اللي طالعه شوية، وكاين بنات اللي عندهم بحال اللي هابطة شوية، واحد البلاصة مظلامه وكيجري فيها الماء اولا فيها الماء ديما، كتلقاو فيها الماء ديما. تما عندكم عيشه، تما خصكم ديروا الحنة وديروا الحليب وتصوبوا. بالنسبة للبنات اللي بغات الطريقة تواصل معايا الرقم ديالي نوريها الطريقة، غتفاجئ عليكم في الدار، حيت وليتو تحسوا راسكم بحال اللي قنطانين في داركم، وليتو تحسوا راسكم بحال اللي عندكم القنطه وبحال اللي عندكم امور ديال شي قنطه ولا شي حاجة. وبالنسبة للبنات اللي كتسنى خبر على اللي كتسنى خبار ديال، بالنسبة للبنات اللي كتسنى خبر ديال الوراق اولا خبر من الطابله ديال المخزن، اولا عندكم شي حاجة في المحكمة اولا شي حاجة ماشي يديك، حضيو راسكم من الناس اللي كيلعبوا لكم، حضيو راسكم من الناس اللي كيلعبوا لكم من الدار، وحضيو راسكم من الناس اللي باغيين لكم المضرة. وهاد الذكور هادو اللي باغيين لكم المضرة ما غينالوش مرادهم، غيتمم عليكم ربي ديك الشيء بالخير والتيسير. سير الله يجعل الله ويجعل الله يكون لكم سور ودور. وبالنسبة لبنت الحنطيه كنصحك انك تفوسخي وتحصني. بالنسبة للبنات اللي بغات تفوسخها وتحصين تواصل معايا على الرقم ديالي، بطبيعة الحال كنخليه لكم طيلة الفيديو، ومن تما ان شاء الله غنشوفوا شنو نديروا معكم. تحياتي لكم. بالنسبة قلنا اللي بغات قراءة مفصلة ومطولة تواصل معايا على الرقم ديالي. شكرا لكم بزاف، كنتمنى من الله البنات انه يحن عليكم ويدير لكم شي مسلك ديال الخير ويدير لكم شي مسلك رباني من عنده شي تاويل، ويجعل الله ورجال الله يكون لكم سور ودور ويحوطوكم كما حط على الرسول. السلام عليكم ورحمة الله.